عشان تصمم ملصقات متحركة واستكرات متحركة نفس هذه من نفسك، ما تطلب من احد تقول له ارسل لي ملصقات او شيء، انت تصممها، تختار فيديوهات تصممها وترفعها بالسناب شات. كل اللي عليك بس انك تدخل على سفاري، بعدين تكتب مساعد الشراري وتفتح هو الرابط. بعدها هنا في المربع هذا تحط 473 473، اذهب، راح يفتح لك الموقع هذا. هذا الموقع اللي راح تستخدمه للملصقات. اول شيء لازم تسويه تختار الفيديوهات، راح تجيب فيديوهات من التيك توك، من اي برنامج ثاني تجيبها. بعدها بعد ما تجيبها تضغط على الكلمة اللي باللون الازرق هذه، بعدين تضغط مكتبه الصور وراح تحصل الفيديوهات اللي انت جايبها. مثلا انا جبت الفيديوهات هذه، شوفوا بختار مثلا الفيديو هذا واضغط على تم زي كذا. هو تلقائيا راح يشتغل الحين، يحاول انه يحذف لي الخلفية من الفيديو. شوفوا الحين حذف لي الخلفية من الفيديو، صار الملصق زي كذا. انتظروا شوي عليه لين يخلص، هو 50%، لين يخلص ويصير 100%. شوفوا الحين خلص، كل اللي عليك بس تضغط على كلمة share هذه، وبعدين تنتظر لين يخلص المربع هذا، وتروح تضغط على نسخ هنا. بعدها ارجع للسناب طبيعي، صور اي صورة زي كذا، صور اي صورة واضغط على حرف ال T اللي فوق هنا، وهنا اضغط لصق. خلاص صار عندك الملصق المتحرك، هذا هو، تقدر تستخدمه في المحادثات. يعني كل اللي عليك بس تدخل على المحادثة، بعدين اضغط هنا، بعدين اضغط على المقص، وراح تلقى الملصق هذا هو وتستخدمه. هذه الطريقة إن شاء الله تعجبكم، ولا تنسون تنشرونها لأصحابكم عشان يطلعوا لكم ملصقات جديدة.